السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. متتبعاتي الكرام، متتبعات روزا نور شوب، مرحبا بكم في هذا الشورت القصير اللي داير لكم فيه واحد الهميزه وعرض الاسبوع غيكون في الشال المصري في الكريب. وما شاء الله الكريب والوانه اللي لقى استحسانكم واعجابكم وهو خلاص يستاهل. لوينات ما شاء الله كيجيو مع جميع العبايات، الشال واحد كتقدري تخدمي به مع شحال من عباية. اللوينات اللي فيه ما شاء الله. اللي كتشوف la chaîne او ديالي اول مرة ما تنسايش اختي تفعلي زر الاشتراك يبقى يوصلك كل جديد، وديري لنا like، ما تنساوش like، وخليو لينا شي message زوين بحالكم. هميزه الاسبوع كيف ما قلت لكم كتاخدي 4 ديال الشيلان، كتاخدي الخامس فابور وخلاص. هما راهم في ال solde، راهم مازالين 100 درهم، 100 درهم عوض 130 درهم، كيبقى لكم الشال ب 100 درهم. وكيف ما قلت لكم الا خديتو 4 كتاخدوا الخامس مجانا. هذا عرض الاسبوع.